اخويا اميمو، عيدك مبروك اخويا، سنين دايما. حبيت نعرف انا يا خويا، عندي نحب نكلم صغاري يا خويا، عندي المرأة هذه مطلق اني واعي، معناها normalement déjà مازلت انا قضيتي في الطلاق، اللي هي البرة حارقة هذيا وحرمتني من صغاري وتعمر فيهم عليا وقالت لي ما نعمل لهم بو اخر. وحسينوا صلة الرحم والدين الاسلام ما تعرفوش هذه، ربي ما تعرفوش، تعرف كان الفلوس، مشكلتها فلوس والخباثة، فلوس والخباثة هكا هو. واضح ولا مش واضح؟ يعني وياك ما تفاهمناش، يعني علاش بنت الناس هذوما صغار ما تدخلهمش، خلينا نكلم صغاري ونحكي معاهم ونفهمهم ونعيش معاهم حتى على التليفون. علاش انت علاش تحرم فيها، تحرم فيها من صغاري؟ علاش حرام ولا حلال؟ يا خويا قولوا لي، يا خويا كان راني غلط قولوا لي. عملت لي عمايل في تونس لنا المرار ورتهولي، وزاد حرقت البرة، حرقت لي بصغاري. أول حاجة قعدت مصدوم 3 شهور مصدوم، مرأة حرقت بصغار مش عادية هذه. واضح ولا مش واضح؟ وزيد تحرمني منهم، ما نكلمهمش، وتعمر فيهم على معناها عليا، معناها حرام ولا حلال يا خويا؟ قالت لي بنعمل لهم بواخ وانت سايق تو نسيهم فيك ونعمل لهم، حرام ولا حلال يا ميمو؟ عايش خويا، يرحم والديك يا ميمو. شوف هذا، شوف شوف، هبطوا الفيديو هذا عايش خويا، هبطوا خلي ولاد الحلال يرجعوا عليها، خلي يندراو خويا. مرة أخرى هبطت فيديو داروا عليا commentaire ات، هي خير هربت من وجهك وهربت من كذا وعملت. امرأة توصل تحرق بالصغار، معناها كل شيء تعملوا هذه المرأة، معناها ما تخممش لا في صغارها ولا تخمم في روحها، مشكلتها مش عادية هذه المرأة، وصلت حرقت مش عادية. ما حرقت جاني أنا خممت في صغاري ما حبيتش نحرق، ومش حارق أنا نجم بوراقي ونخرج، معناها خممت على زي الصغار وعندي أمي خممت عليها، أمي مرأة كبيرة هذيا ما عندهاش مخ، مش عادية المرأة هذي. ما عليناش، حرقت ووصلت باهي ما عليناش. إيه أنت علاش تحرمني من صغاري؟ علاش تعمر في صغاري عليا؟ علاش ما بلوكيت لي؟ علاش اليوم عيد يا رسول الله؟ راهي صلة الرحم وسلام الدين هذيا والدين ما تعرفوش، تبع ربي ما تعرفوش، تعرف كان الفلوس هذي مشكلتها فلوس وتحب تعيش ولا عندها حتى دخل. عيش يا خويا، عيش على روحك، خليني صغاري يا خويا نحكي معاهم، خليني نوصل معاهم، خليني يعجبكش. علاش تعملي في blocage؟ انا 3 ايام ما نكلمهمش صغاري، علاش؟ علاش؟ علاش من عند العباد يجي يقولوا لي هم صغارك هم شنو؟ علاش؟ تصور انت العباد تجي تقول لي هم صغارك هم متصورين هم عايشين، وانا blocage مانيش ماني نحكي مع صغار وانا نشوف فيهم يقراو وياكلوا ويشربوا، مانيش عارف شيء، مانيش عارف شيء. القانون هذا في تونس نساه، قانون هذا قانون على الحيط في تونس، على الحيط يا خويا. يعني ما فهمتش نعمل شيء، يعني توا صغاري نحب نحكي مع صغاري ما قلت شيء فيها حتى شيء هذي، يعني ماك ما تفهمناش، خلينا صغار خويا، خلينا صغاري نحكي معاهم. ويني تونس ما عادش رجعت لها ونساهم صغارك جملة ونحيهم جملة، هذا حديث. علاش حرام ولا حلال؟ عاش خويا بالله هبطولي الفيديو يا ميمو، برحمة بوك هبطوا الفيديو هذا، خلي يرجعوا عليها ولاد الحلال، فماش ما تحل تنحي ال blocage وخلي ولادي يكلموني. علاش حرام ولا حلال؟ عاش خويا بربي يا ميمو. السلام عليكم وعيدكم مبروك. سلام خويا ميمو، اني رباب اللي السيد يحكي ويقول صلة الرحم، يحكي على صلة الرحم وماهوش قاعد يتواصل هو وصغاره. باهي، أني يا سيدي سيد هذا عرست بيه، أمي مش موافقة عليه وشطر دارنا مش موافقين عليه. باهي، حبينا بعضنا وعرسنا وقلت برا تا كل شي يتصلح. فبها عشت معاه 8 سنين مرار، راجل مبلي بالشراب، يخرج 8 متاع الليل يروح 8 متاع الصباح، يعنف يعارك، مشاكل صغار تعقدوا، فلوسه الكل يحطها في الشراب. يجي لك مولا الدار يدقدق عليا، يتخبى في القهوة، يخليني يعني نقعد نتناقش مع مولات الدار على الكري. هزيت هزيت هزيت، تعبت، خرجت على روحي. عندي توا 5 سنين séparés انا وياه، 5 سنين هذوكم ذقت فيهم الويل. خرجت كريت وحدي، اني بنية برك، امي عندها كان اني، لا عندي بو لا عندي خو. لا عندي خوات، لا عندي حتى شيء. راسي راس ميمتي، ميمتي مرا كبيرة، ما عندناش دار، كريت ب300,000. ولادي صغار، نخدم مرة نخدم مرة، كما تعرف تونس، هاو رتحوك، هاو كورونا، هاو كذا هاو كذا، ما نلقاش باش نخلص كراية. جريت على المحاكم، جريت على النفقة، جريت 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 لين ساقي حفات. يا ولدي صب النفقة شهر يصبوا 10,000، نمشي نشكي كالعادة، نمشي للمركز نمشي نجيب لهم أني صغار، واحد صغير عمره 10 سنين والبنية عمرها 8 سنين، يقراو، يحبوا لبسة، يحبوا صبادري، يحبوا كل حاجة، ما هوش لاهي بيهم جملة جملة جملة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. تعذبت، ذقت الويل. أعرفوا أنتم امرأة وحدانية، لا خو معاها، لا أبو معاها، لا سند معاها. نهز في راسي ونسكت. في الأخر حطيت في راسي، ما نكذبش عليكم، اللي اني ننقذ ولادي وننقذ روحي. شكون ليا في تونس؟ ما عندي حد. شكون على شكون باش نتكى؟ هزيت روحي ومشيت، خرجت في حرقة، صحيح كما يحكي هو. وصلنا والحمد لله يا رب. اني ما عنديش مشكلة مع دارهم. دارهم اليومنا هذا يكلموا فيا ونكلم فيهم، امه تبعث لي حتى في المولى، معناها خواته يكلموا دارهم. مانيش حارمة. اغزر، اني ما عنديش بو، ما نحبش نقول، ما نحبش نحرم ولادي من بوهم، خاطر تعذبت اني وذقت الويل وديما عندي نقص في حياتي كوني ما عنديش بو، ما عنديش سند ورايا. ما نحبش ولادي كيف كيف. اما الواحد يلزك باش تعمل حاجات، معناها ما يحبهمش العقل، ما يوصفهمش العقل. صحيح بلوكيتو اني. هو يقول لك، هو يقول تحب الفلوس. شكون ما يحبش الفلوس؟ شكون ما يحبش صغار ولابسين؟ شكون ما يحبش روحه متفرهد؟ اني عشت بنيه برك، عشت في الدلال. امي صحيح دللتني، نحب ندلل ولادي. شنو ولادي محرومين من ألف حاجة وحاجة. تجي تكلموا، ما عنديش، ولدك مريض، ما عنديش، دبر راسك. وقاعد يسكر وقاعد عايش حياته من البار للكباريه، من البار للكباريه، من صاحبة لصاحبة. وهو جيت نقيس فيها خويا ميمو، وقلت اني مش نضيع حياتي، مازلت صغيرة، ونضيع ولادي. تينيش عندي في الدنيا؟ عندي كان هما زوز نوارات خرجت بينهم الدنيا. كان هو تو عرف قيمتهم كان كحرقنا. اني من نهار اللي ولدتهم وجبتهم نعرف قيمة الصغار شنو، على خاطرني اني وحدانية. نقول ولادي هذوكم الدنيا الكل، نعمل على خاطرهم اللي يتصور هذيك هي الكبدة. معناه هو هذا كل ما حسش بيك كنا غادي. كان كحرقت حس، كحرقت يكلم في ولاده وما عنديش مشكلة. عملت والله تليفون للصغار باش يكلموا ولادهم، باش يكلموا بوهم ولا شنو. فلهذا السيد وين يطلب ولاده، يقول له وينكم؟ شبيكم مسكرين؟ يقول له بابا خرجنا. وين مشيتوا؟ مع شكون؟ وشكون معاكم؟ وشكون يجيكم للدار؟ وفما رجال يجيو يباتوا بحذاكم؟ تو هذا حديث؟ يعني انقذت ولادي باش يسمعوك. انتي ولدك ما سالتوش ندرا بابا تقرا، شنو احوالك، حافظ اللغه، اش عامل، لاباس، تاكل، تشرب، عايش بالكدا. فاش يسال فيه؟ يسال فيه على امه، فاش امك مشات، مع شكون مشات، كذا. يا ودي احنا عندنا séparés، عندنا 5 سنين، معناها فاش تحكي انت؟ قضيتنا في المحكمه. يا ودي انساني يعني، انساني يعني. اني خليتك باش تحكي مع ولادك، مش باش تسأل علي. يعني جيت نشوف، نقول لما ولدي يجيني ويقول لي يا ماما شبيه يحكي هكا؟ شبيه يسأل برشا؟ صور لي باب داركم كيفاه، صور لي الشارع كيفاه، حومتك شو اسمها، فانا بلاصة انتوما تسكنوا بالضبط، راني باش نجي. يا ودي تجي ايطاليا كبيرة، يجي على روحك. يعني شديتك، اما ما تجينيش، ما حاجتيش بيك. يعني هجيت ورميت روحي في الموت اني ولادي على خاطرك انتي. تو تفكرتنا تو ولا فينا العز؟ حسيلو خويا ميمو، اني ما عندي حتى مشكلة. حبيت نوصل صوتي باش الناس تعرف يعني مرأة اش معناها، مرأة حرقت. راني يعني حطيت الموت، معناها راني يعني تعذبت أكثر من العذاب اللي تتصوروش. تعرف مرأة في تونس وحدها تهز في راسها وتسقط زوز صغار، يعني تعذبنا تعذبنا ما تصورش. والحمد لله وصلنا وربي استر ولاباس علينا. اما هو انسان ساقط، انسان ما يعرفش معناها كبده، خاطر كان جاي يعرف كبده راهو ما خلاش ولاده. وراني اني ما وصلتش جيت، خاطر اني جيت لايطاليا مش جيت بغاية حاجه. كان عندي في الحرقة راني حرقت قبل وراني جيت، اما على خاطر صغاري، على خاطر صغاري كل شيء نعمله في الدنيا هذه، كل شيء نعمله. وعيشكم ويرحم والديكم وربي يبارك لكم.